السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ابراهيم اسامة، وان شاء الله الفيديو دوت هيكون مختلف شوية عن الفيديوهات اللي انا عملتها قبل كده. هحكي لكم عن تجربتي في موضوع الحرق على الخشب، وهوريكم الادوات كلها اللي انا بشتغل بيها، عشان ان شاء الله هيكون في فيديوهات جديدة جدا الفترة الجاية عن موضوع الحرق على الخشب، عشان مفيش حد في الوطن العربي تقريبا عمل حاجة عن كده. ومادام وصلك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة عشان يوصلك كل جديد، وخليكم معايا. اول حاجه بس حابب ان انا اوريها لكم اللوحه بتاعتي الجديده. في ناس كتير كانت فاكراها حجمها كبير، هي حجمها صغير جدا. في ناس كتير كانت فاكراها اللي هي حجمها كبير، هي حجمها صغير جدا. انا هبقى اظهر لكم اللوحه على جنب الشاشه كده عشان تشوفوها بشكل احسن. طيب، ايه قصتي مع الحرق على الخشب؟ اولا انا عرفت الموضوع الحرق على الخشب بالصدفه البحته. كنت بتفرج على الفيديو فكنت مستغرب المكنه او الاداه اللي كان الشخص بيشتغل بيها، فبدات ان انا نخرب على الموضوع. للاسف الموضوع مش منتشر عالميا، مش منتشر في مصر بس، هو مش منتشر عالميا. بس انا مش بتكلم من الانتشار اللي هو التقليدي، اللي انا بشتغل بمكنه لحام والكلام ده. انا بتكلم على الانتشار البروفيشنال. هو ما كانش منتشر عالميا، فكان صعب جدا ان انت تلاقي معلومه عن الموضوع. فلما ما تلاقي معلومة عن الموضوع كان بيبقى صعب، او بيبقى اصعب ان انت تلاقي المكنة اللي انت هتشتغل بيها اساسا وتطبق عليها المعلومة اللي انت عرفتها. فكان الموضوع بالنسبة لي صعب جدا في البداية، اللي انا اعرف اتفرج على فيديوهات كتير جدا عشان اعرف نوعية المكن وهم بيختاروها بناء على ايه، والكلام ده كله. انا هقوله لكم ان شاء الله في الفيديو ده. الموضوع كان صعب، بس يعني اللي انا هقوله لكم النهارده بصراحة يعني هو نتاج بحث وتدريب اكتر من 3 سنين. اللوحة ديت هي اصغر لوحة تقريبا اللي انا وريتها لكم دلوقتي، هي اصغر لوحة تقريبا انا عملتها. انا عملت لوحات كتير، ممكن وانا بتكلم هيظهر لكم دلوقتي على الشاشة. لوحة مثلا الحائط بتاع مسجد الرفاعي، لوحة تمثال ديفيد لمايكل انجلو، لوحة العذراء لمايكل انجلو. ف آه، في لوحات كتير انا عملتها في الحرق على الخشب، وحاولت ان انا انوع موضوع الحرق على الخشب. للاسف عالميا ما بيطلعش منه لوحات، او قليل جدا الفنانين اللي بيطلع منه لوحات. معظم الفنانين اللي في المجال ده يا اما بيشتغلوا اكسسوارات، يعني ميداليات، اكسسوارات يعني غوايش للبنات، حل اسمه ده عقد. آه، معظم اللي بيشتغل في المجال ده ممكن بتلاقيه بيعمل ساعات، بيعمل حاجات اللي هي ت- تقدر تقول ان الحرق على الخشب بقى في اطار الهاند ميد اكتر ما في اطار خامة او اسلوب بيطلع لوحة فنية. فانا بصراحة ما حاولتش ان انا ادخل نفسي في السكة ديت، فحاولت ان انا على قد ما اقدر، بما ان يعني ميولي اكتر لموضوع البورتريه، ان انا استغل الاسلوب ده او الخامة ديت، ان انا اطلع بيها نتاج او اطلع بيها عمل فني ينفع الواحد يقتنيه ويعلقه عنده في البيت، مش مجرد اكسسوارات او مش مجرد حاجات تقلل قيمة الخامة مش تزود قيمة الخامة. فانا حاولت ان انا اطوع الموضوع على قد ما اقدر، زي ما انتم بتشوفوا كده في الصور اللي ظهرت لكم على الشاشة. حاولت اطور اخدم الموضوع او اطوع الموضوع بالنسبة لرغبات انا، اطوع موضوع الحرق على الخشب بالنسبة لرغبات انا، بحيث ان هي تطلع عمل فني يعني. فالموضوع كان صعب جدا في البداية. يعني خلينا نتكلم في المفيد. في الفيديو في فيديو قبل كده انا عملته هيظهر لكم دلوقتي على الشاشة، انا كنت بتكلم كده بصفة سريعة كده ازاي تختار المكنة وانواع الخشب اللي ممكن تشتغل عليها. كان فيديو بسيط كده سريع، كان 3 دقايق على ما اتذكر، حاجة كده يعني. هيظهر لكم دلوقتي على الشاشة. كنت بطبق فيه حتى عين، انا كنت راسم في عين. فانا حابب بس ان انا اعيد على حاجات كده بسرعة. في المعايير اللي انت بتختار على اساسها المكن، بتختار بناء على كذا معيار. اول حاجة هي معيار الوات. المكنة دي كام واط؟ يعني في مكن بيبقى الوات بتاعها قليل جدا، فلما يكون الوات بتاعها قليل جدا بتكون درجة حرارتها القصوى قليلة جدا، فما بتحرقلكش الخشب بسهولة. هي ممكن تفيدك في الجلد، في الحرق على الجلد، بس الحرق على الخشب صعب جدا ان هي تفيدك. الخشب في انواع من الخشب ما بيتحرقش بسهولة نهائي، وده احنا هنعرفه في فيديو جاي ان شاء الله.
ازاي اختار الخشب اللي يديني احسن نتيجة في اقل وقت، وفي نفس الوقت ما يقللش العمر الافتراضي للمكنة. ان شاء الله هنعرف الكلام ده في فيديوهات جاية يعني. طيب اول حاجة الوات، فلازم يبقى الوات بتاع المكنة عالي. معظم الوات بتاع المكنة اللي هي بتاعت اللحام اللي انا اساسا ما بشتغلش بيها بيبقى 60 واط، وده كويس جدا يعني، بس هي عشان للحام مش عشان للحرق. ف لازم تسأل عن الوات بتاع المكنة هيبقى قد ايه. طب الحد الادنى اللي انت تشتريه هي 25 واط. طيب تاني حاجة هنتكلم عليها هي الفولت. الفولت بتاع المكنة. الفولت بتاع المكنة هيفيدني في ايه؟ معظم المكنة اللي موجود في مصر، او معظم لو انت قدرت اللي انت تتحصل على المكنة من بره مصر، هيواجهك عائق، او انت مش هتاخد بالك يعني. في حد كان كاتب لي كومنت بيقول لي المكنة اول ما حطيتها في الفيشة ضربت في وشي. هو ده صعب بصراحة يحصل بالسهولة بالسرعة ديت، بس هي هتضرب في وشك او هتتحرق، او هتتحرق من جوه يعني. ده بسبب ايه؟ معظم المكن اللي بيبقى جاي من بره مصر انت جايبه، مش هو استيراد، لا انت اللي جايبه، بيبقى 110 فولت. احنا عندنا في مصر بنمشي 220 فولت. فالطبيعي اللي انت لازم يكون معاك محول يحول لك ال 110 ل 220 عشان المكنه تستحمل. لما انت بتجيب مكنه 110 فولت تدخل عليها مره واحده 220 فولت اكيد هتضرب في وشك. فالمحول ده اللي هو ده، طبعا في منه انواع كتير، بس ده انضف حاجه انا اشتغلت بيها بصراحه. المحاول ده انضف حاجه انا اشتغلت بيها، وكان على ما اتذكر ب 120 او ب 130 جنيه يعني، من رويعي، الناس اللي هي من القاهره يعني. فالمحاول ده حلو جدا، شغال معايا كويس جدا. ده بيحول لي الفولت من 110 ل 220. تاني حاجه ممكن نتكلم عليها هي الترموستات. تالت حاجه سوري ممكن نتكلم عليها هي الترموستات، اللي هظهر لكم دلوقتي على الشاشه واوريها لكم برضو في المكنه لايف. الترموستات دي حد يقول لي ما ممكن اشتغل بمكنه لحام، بس الترموستات دي مش موجوده في مكنه اللحام. في حد يقول لي طب ما انا ممكن اركبها. طب يا عم كتر خيرك، مفيش مشكله، اديك وفرت على نفسك كتير يعني. المكنه دي غاليه جدا، مكنه اللحام ما تكملش يعني 120 جنيه لحد اقصى ليها يعني. فالترموستات دي فايدتها ان انا بتحكم في درجه الحراره اللي انا بشتغل بيها، ده لوجيكال يعني. طيب تالت حاجه او رابع حاجه، من المعايير اللي انت بتختار على اساسها المكنه هي صناعه المكنه. في مكن فرنساوي، وفي مكن امريكي، وفي مكن كندي، وفي مكن صيني، وفي مكن تايواني. انا مش ببالغ يعني، هو في كذا بلد بتصنع المكن ده. فالاحسنهم طبعا الفرنساوي، ده احسنهم بكتير جدا، والكندي. اما التايواني والصيني حاول تبعد عنه على قد ما تقدر يعني. وانا هوريكم دلوقتي حوالي 4 مكنات انا بشتغل بيهم. انا ما بشتغلش بالمكن الصيني كتير، فبعتمد كل شغلي على المكن الامريكي والمكن الفرنساوي. طيب دي المعايير اللي انا على اساسها بختار المكن بتاعي. طيب في حاجات بقى ان نعرف بقى المكن اللي انا بشتغل بيه. كل مكنه انا هجيب لكم سيرتها هتطلع لكم على الشاشه دلوقتي. دي المكنه الامريكي. المكنه الامريكي ديت انا كنت جايبها ب 800 وشويه على ما اتذكر يعني، 800 وشويه من 3 سنين. المكنه الامريكي دي 110 فولت كالعاده. احنا قلنا اللي هي في اغلب الاحوال لو هي جايه لي من بره فهتبقى 110 فولت. المكنه الامريكيه دي 110 فولت و25 واط. حلوه جدا للمبتدئين، حلوه جدا ممتازه. انا عملت بيها 2 بورتريه هيظهر لكم برضو دلوقتي على الشاشه. المكنه دي حلوه جدا للمبتدئين. معاها تولز. خامس معيار لاختيارك للمكنه هي التولز اللي بيجي مع المكنه. السنون اللي بتيجي مع المكنه شكلها عامل ازاي، كتيره ولا قليله. السنون دي هتخدمني في شغلي ولا مش هتخدمني في شغلي. ما هي ممكن تبقى معاها سنون كتيره بس مش هتخدمني في شغلي في حاجه. المكنه دي فيها تولز كتير جدا، وفيها السن اللي هو السن اللي شبه ورقه الشجر بيبقى حلو جدا في موضوع البورتريه عشان المساحات الواسعه في التظليل. المكنه دي حلوه جدا بالنسبه للمبتدئين او بالنسبه لحد داخل المجال ده، ورخيصه نسبيا بالنسبه للمكنه اللي انا هجيب لكم
سيرة سعره دلوقتي يعني. يعني اللي انا هفتكر سعره يعني. عيوب المكنة ديت. عيوب المكنة ديت يعني من ضمن عيوبها هي درجة حرارتها قليلة نسبيا بالنسبة لباقي المكن التاني. عشان هي 25 واط بس. من ضمن الحاجات اللي انا بوظت بيها المكنة ديت بصراحة، او بوظت بيها حاجات كتير في المكنة ديت، اللي انا كنت بتسرع وما كنتش بصبر اللي انا افك اللي هي تبرد عشان افك السلاح ده. كنت بفكه وهي لسه سخنة، فلما كنت بفكه وهي لسه سخنة، فالمجرى بتاع المجرى بتاع السلاح دوت اللي بيدخل في المكنة نفسها باظ، فلازم اسيبها تبرد الاول وبعد كده افكها. تمام. فانت لو هتستخدم المكنة ديت لازم تسيبها تبرد الاول وبعد كده تفكها. ده بالنسبة للمكنة ديت كان سعرها تقريبا 850 800 في الحدود دي يعني. طيب تاني مكنة انا اشتريتها بعد المكنة دي كانت اول مكنة اشتريتها. تاني مكنة اشتريتها بعد المكنة دي هي المكنة ديت، واللي هتظهر لكم برضو صورتها على الشاشة، ودي اللي انا استخدمتها في الفيديو التطبيقي اللي هي المكنة ديت. المكنة ديت فرنساوي. انا كنت شاريها مستعملة استعمال 15 سنة، ويا رب يعني تعيش معايا 15 سنة زيهم يعني. استعملتها استعمال اشتريتها واستعمال 15 سنة، بس للأسف مش فاكر التمن اللي انا اشتريتها بيه. بس المكنة ديت لو انت جربت تبحث عنها، انا هبقى اوريك صورتها دلوقتي على الشاشة. لو انت جربت تبحث عنها على النت وكده هتلاقيها مكنة تاريخية، او مكنة اللي هي من اوائل المكن اللي هم عملوه في بداية الموضوع ده. المكنة ديت موديلها بايرو جي 3، عشان لو حبيت تعمل سيرش عليها. المكنه ديت بتشتغل على 120 و220 فولت، بس انا ما اشتغلتش بيها بصراحه غير على 220 فولت، ما جربتهاش على 110 خالص. سوري، 110 و220، ما جربتهاش على 110 خالص. المكنه دي تقريبا 99% و9 من شغلي بالمكنه ديت. ده الدراع بتاعها، طبعا معاها بونطات بغيرها حسب الحاجه ليها، تتفك كده وبغيرها حسب الحاجه ليها. طيب لو انا طبعا انتوا مش هتقدروا تجيبوا المكنه ديت، لو حد يعني قدر يوصل لها فيعني خير وبركه، ما قدرش يوصل لها هو انت مش هتقدر توصل لها يعني عموما يعني. لو حد عايز يبقى معاه مكنه بنفس امكانيات المكنه ديت بس تبقى حديثه، في مكن موجود متوفر في مكتبة ألوان على ما أتذكر. المكنة ديت أو المكن ده كان تقريبا في متوسط سعره 2500. المكن ده كان كويس جدا ومعاه نفس البونتات، بس السنون الحرق ديت كانت غالية جدا، كان على ما أتذكر ب250 جنيه يعني السن الواحد. انت ما بتحتاجش أكتر من سنين يعني. طبعا انت هتعرف امتى؟ لما تقف قصاد السنون وهتبدأ تعرف ايه ده السن ده انا مش هحتاجه في حاجة وهكذا، وتبدأ تختار ما بينهم لحد ما توصل للسن اللي انت هتحتاجه يعني. ده بالنسبة للمكنة ديت. المكنة ديت مميزاتها حاجات كتير. مميزاتها اللي هي فيها مخرجين، اللي ممكن اجيب دراع تاني واشتغل بشتغل بدراعين، فكل دراع يبقى فيه سلاح معين بشكل معين. فيها مخرجين زي ما انتوا شايفين. فيها ديت عشان تقفل الدايرة دي، لما المكنة بتسخن زيادة عن اللزوم السلك اللي في النص ده بيسيح فبيقفل الدايرة قبل ما يحرق لي المكنة نفسها. المكنة طبعا صناعة فرنساوي، ف ربنا يخليها يا رب. تالت مكنة اشتريتها، انا كنت خايف لحسن المكنة دي بصراحة، فقلت أأمن نفسي وجبت المكنة ديت. مشكورة الدكتورة نوح حسين جابتها لي من أمريكا. المكنة دي الصيني، وعملت بيها شعر الفنانة حنان مطوع في الاوردر بتاعها. كنت عامل بيها الشعر اللي هيظهر لكم دلوقتي على الشاشة، كنت عامل بيها كل المكنة الشعر. ده الدراع بتاعها مع سنون كتير طبعا، بيبقى جاي معاها دراعين مش دراع واحد. عشان الغريب اللي هي بيبقى جاي معايا دراعين بس فيها مخرج واحد، انا مش فاهم الموضوع يعني. هي المكنه دي غريبه معايا بالنسبه لي في حاجات كتير قوي يعني. ده طبعا الترموستات الطبيعي
ده اون واوف. ده المؤشر بتاع درجة الحرارة. المكنة دي بتشتغل على حاجتين، بتشتغل على 220 فولت وبتشتغل على 110 فولت. لما بتشتغل على 110 فولت بيبقى السلاح بتاعها قوي جدا لدرجة اللي انت لما تلمسه في الخشب بيتني. السلاح بتاعها سوري بيبقى سخن جدا لدرجة اللي انت لما بتلمسه في الخشب بس بيتني، يعني اللي هو بدرجة السخونة. بس طبعا لو انت فضلت شغالها على 110 فولت هتبوظ منك في اقل من مثلا 15 20 ساعة شغل يعني. فانا بشغلها على 210 فولت 220 فولت طبعا بالمحول اللي انا كنت جايبه. وميزايه المكنه ديت اللي هي تنفع في الحاجات اللي فيها خطوط كتير، يعني شعر. بس طبعا عيوبها انا لحد دلوقتي ما تاقلمتش بصراحه بالنسبه لتظليل البورتريه بيها يعني. انا ما تاقلمتش لحد دلوقتي فيها يعني، او يمكن عشان ما اشتغلتهاش غير في الشعر بس. ومن ساعتها راكنها يعني جايبه بقى لي سنتين ومن ساعتها راكنها. طيب تالت مكنه، رابع مكنه، ما بقتش بعرف اعد ليه. المكنه ديت هي شبيهه قوي بالمكنه ديت، شبيهه جدا بالمكنه ديت، وغالبا هتبقى نفس المصنع يعني. عشان الدراع هو الدراع ده، هو تقريبا هو نفس الدراع. المكنه ديت وفرتها لي الفنانه حنان. الفنانه حنان من الفنانين الكبار جدا في مجال الحرق على الجلد في اسكندريه الجدعين اللي هي وجبتها لي لحد القاهره يعني. المكنه ديت حلوه جدا طبعا، اون اوف وترموستات. انا والله مش فاكر هي كانت كام واط، بس هي عظيمه يعني، نفس الاستخدام دي بالظبط، نفس النتيجه بتاعت اللي هي اللي قبليها على طول. المكنه ديت عظيمه يعني، ورخيصه نسبيا يعني. المكنه اللي هي الحمراء اللي جات لي من امريكا كانت بحوالي 1100 او 1200، والمكنه ديت بحوالي 950 جنيه او 900 جنيه مش فاكر. طيب تالت حاجه بقى من الادوات بعيدا عن العدد يعني، الترش. الترش ده بيستخدمه الناس اللي هم في كليات كليات اسنان، طب اسنان، والناس اللي بتستخدمه في المطبخ. زي ما انتم شايفين كده، انا مش عارف انتم شايفين النار ولا، بس انا في اخر الفيديو يعني هشغله لكم النور مقفول عشان تشوفوه. زي ما انتم شايفين كده، هو كان على ما اتذكر بيتباع في سوق او جوميا ب150 جنيه. بيتملي بايه؟ بيتملي بالازازه اللي هي بتملى الولاعات، بتملاها من تحت عادي جدا زي اي ولاعه. ودوت بيفيدني في الخلفيات والمساحات الواسعه السودا خالص، او مش السودا قوي يعني، اللي هو اللي مهدرش فيها المكنه. عشان انا في اول بورتريه خالص عملته اللي هظهر لكم دلوقتي على الشاشه، عملت الخلفيه بالمكنه ديت، قعدت فيها 12 ساعه الجزء اللي على اليمين بس. فبالمكنه ديت بالتورش ده انا عملت خلفيه نفس الحجم تقريبا في 3 او 4 دقايق بس بالمكنه ديت. وهظهر لكم دلوقتي برضو الفيديو على الشاشه دلوقتي عملته بالتورش. طبعا انت لما تيجي تشتغل بالتورش بتشتغل بالسكينه اللي هي بتاعت النقاشين، عشان الحرق بتاعك ما يدخلش جوه الرسمه، او النار بتاعتك ما تدخلش جوه الرسمه. تمام. انت ممكن تعمل منها اشكال كتير عشان تبقى فيها كيرفات او تبقى فيها اي شكل، او حسب الحجم اللي انت هتشتغل فيه. اخر حاجه، وده الضيف الجديد علينا او عليا انا، مش عارف انتوا شايفين النار ولا لا، انا هقفل لكم برضو النور عشان تشوفوه. ده ده اسمه فلام جن، وده بيستخدمه الناس هو ساعات بيسرب كده. ده بيستخدمه الناس في المطابخ واللحامات والحاجات دي. ده بيستخدمه الناس في المطابخ واللحامات. انا مركب عليه الانبوبه ديت. تمام.
وبكده اكون خلصت لكم الفيديو دوت وعرفتكم على كل الادوات اللي انا بشتغل بيها، واوعدكم ان شاء الله في الفتره اللي جايه هيكون في فيديوهات كتير ليها علاقه بالحرق على الخشب، عشان الناس يعني لحد ما عجبها الموضوع، حبت الموضوع، وريت نخرج الموضوع الحرق على الخشب من اطار اللي هي تبقى اشغال يدويه لاسلوب او خامه بقدر اطلع بيها اعمال فنيه كويسه. واشوفكم الفيديو الجاي. معاكم ابراهيم اسامه، وما دام وصل لك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب. مع السلامه.